بسم الله الرحمن الرحيم. انا معايا فيديو النهارده هيخليكم تحبوا البدنجان المخلل، مش هتبطلوا اكل فيه بصراحه، احسن من السلطه واحسن من كل حاجه. هو محتاج كيلو بدنجان حجم وسط ويتغسل حلو ويتسلق في ميه ملح خفيف بعد ما يطيب، بس ما يتهريش، يبقى ايه وسط يعني حلو كده. نصفيه من الميه ونركنه. نيجي نعمل ايه هنا في الخلاط دوت، في الكبه ديت محتاجين ايه؟ تعملي حسابك كل بدنجانه فص توم واحد بس. يبقى انا عامله مثلا 6 بدنجانات هنا، دي 1 2 3 4 5 6. حطيت 6 فصوص توم كبار، وحطيت ايه واحدايه فلفلايه كده بارده رومي، ومعلقه خل، وضربتهم هنا كده في الكبه كده. ضربتهم ايه في الكبه. بعد كده ايه رحت ايه موزعاها وحطيتهم في بوله، وبعد كده وزعتهم معلقه كل بدنجانه افتحها نصين كده من بطنها، واروح حاطه لها ايه جواها معلقه توم وخل وعصره ليمون. كل واحده ايه حطيت لها معلقه، وباقي هيفضل خل اهو معايا اهو، خل اهو ودقه، اروح موزعاها عليهم كده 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 كده. اتفرج في جدا عن اي مخلل ده يتحفظ. ده ممكن انت هتطلع ايه في البوله كده واحده النهارده مثلا، هتحطيها بدل السلطه، تحطها السلطه دافيه كده حلوه. لو انت هتاكليها في ساعتها تبقى دافيه، انت هتحطيها تجمليها كده وتطلعيها كده اهو. دي واحده دي هتحطيها ايه مع الوجبه النهارده. ممكن تحطي لها ايه كمان كده، دي واحده. الباقي ده هتحطيه في علبه بميته ده بخله بكله، تحطيه في علبه او في طبق في فبر وتغطيه كده وتشيليه في التلاجة. تطلع واحده تطلع تطلعهم كلهم، المهم تاكليه بألف هنا وشفا ودوقي واشكري. بس ولازم ايه شرايح الليمون معاه بقى. واوعدكم في فيديو جديد عن مخلل الخيار، سليمه زي ما هي، مش مجروحه ولا حاجه ابدا، وهيقعد يجرش لغايه اخر واحده. يعني اوريكم مخلل بطريقه حلوه خالص خالص. وبعد كده اعمل لكم مخلل ليمون برضو، ليا كذا طريقه في الليمون باذن الله. اوعدكم كل حاجة حلوة هقدمها لكم، انتوا غاليين عليا. بس طالبة منكم ايه اللايك والشير والحاجات الحلوة اللي من عندكم كده. كل سنة وانتوا طيبين والف هنا وشفا. انتوا اللي غاليين عليا لان انا بعمل لكم الحاجات الحلوة ديت. باي يا جماعة.